الرحمن الرحیم پارہ نمبر 11 رکوع نمبر 13. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم واتل عليهم نبأ نوح إذ قال لقومه يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت فاجمعوا أمركم وشركاءكم ثم لا يكن أمركم عليكم غمة 10ویں پاری کی آخری آیت. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إنما السبيل على الذين يستأذنونك وهم أغنياء رضوا بأن يكونوا مع الخوارج وطبع الله على قلوبهم فهم لا يعلمون. ماشاءاللہ جی. 18 میں کل کتنے رکوعات ہیں؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. پارہ نمبر 18 میں کل 17 رکوع ہیں. اس میں پارے کی چوتھی رکوع. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من كان يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه ومن كان يريد حرث الدنيا نؤته منها وما له في الآخرة من نصيب. سجدہ کا تعارف بتائیں. سورہ سجدہ کی پوری تفصیل بتا دیں. سورۃ السجدہ مکیہ. اس سورت میں 30 آیات 3 رکوع ہیں. اس سورت کا صفحہ نمبر 374 ہے. اس سورت کا ترتیبی نمبر 32 ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف لام میم تنزیل الکتاب لا ریب فیہ من رب العالمین. ماشاءاللہ. پارہ نمبر 18 رکوع نمبر 13. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون. جزاک اللہ جی. چھٹا پارہ اور 11 رکوع. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء فلا تخشوا الناس واخشوني ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون. امجد علی خان صاحب پارہ نمبر 9 اور رکوع نمبر 9 جہاں سے ان کا قرآن کھلا ہے. پارہ نمبر 9 رکوع نمبر 9 حضرت عثمان گروپ جی. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الذين اتخذوا العجل سينالهم غضب من ربهم وذلة في الحياة الدنيا وكذلك نجزي المفترين. جزاک اللہ جی. ماشاءاللہ. پروفیسر محمد ابراہیم صاحب جو آج کے ہمارے مہمان خصوصی ہیں ان کا قرآن کھلا ہے سورۃ الدخان سے جی. سورۃ الدخان مکیہ. اس سورت میں 59 آیات اور 3 رکوع ہیں. اس سورت کا صفحہ نمبر 445 ہے. اس کا ترتیبی نمبر 44 ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حمیم والکتاب المبین انا انزلناه فی لیلۃ مبارکۃ انا کنا منذرین. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا. جزاک اللہ جی. پارے کا 5واں رکوع. پارہ نمبر 22 رکوع نمبر 5 جی. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير نازلين إناه ولكن إذا دعيتم فادخلوا فإذا طعمتم فانتشروا ولا مستأنسين لحديث إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم والله لا يستحيي من الحق وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب
ذلكم أطهر لقلوبكم وقلوبهن وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله ولا أن تنكحوا أزواجه. نمبر 10 ہے، نمبر 15. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم نسوا الله فنسيهم إن المنافقين هم الفاسقون. وعد الله المنافقين والمنافقات والكفار نار جهنم خالدين فيها هي حسبهم ولعنهم الله ولهم عذاب مقيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن كذبوك فقل لي عملي ولكم عملكم أنتم بريئون. نمبر 14 رکوع نمبر 16. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والله فضل بعضكم على بعض في الرزق فما الذين فضلوا براد رزقهم على ما ملكت أيمانهم فهم فيه سواء أفبنعمة الله يجحدون. بہت شکریہ. جن کے والدین تھے اور تقریباً میرے خیال سے جس بچے کے والد نے پوچھا اسی نے جواب دیا. ماشاءاللہ.